خاطب؟ انا لا مش خاطب، بحب. بتحب؟ اه. وبتكتب شعر وبتحب؟ بحب اخواتنا الملعونه، اربع سنين وانا بحبها، وفي الاخر راحت لواحد احلى مني عشان الحلا يعني. ايش كتبت لها شعر؟ احكي لنا. كتبت لها شعر الفته بقول لها حبيبتي احبك، الله يقطع شكلك، انا بدونك مثل الشارع بدون اناره، ومثل التقاطع بدون اشاره، ومثل السلطه بدون خياره، ومثل السواق بدون سيارة، ومثلك أنت بدون نظارة. حبيبتي أنت النعناعة وأنا الليمون، أنت الجزيرة وأنا سبستون. حبيبتي يا أجمل من بنات اليونان، يا ريتك بنت الجيران، أنا لعيونك بغلب جاكيشان، وبصارع في حلبة الثيران، وبعبر المحيطات والخلجان. حبيبتي بحبك حب ملوش نهاية، حب المي للكوباية، وحب الطفل للمشاية، وحب الشتا للدفاية. بحبك يا هبلة، حب الرقاصة للطبلة، وحب عنتر لعبلة. بحبك ومن دونك مش عارف أعيش، بحبك حب القرصون للبخشيش، وحب سينا للعريش، وحب الدقيق للعيش، وحب العصفور للريش. بحبك وأبدا مش حبد عنك، بحبك حب المانجي للعصير، وحب السكر للفطير، بحبك ويلعن أبو اللي جابك. كف للشاب والله.